توقعي إن المغرب هتخسر من هايتي علشان يمروا بحالة من التخبط الشديد بعد بقى ما الله أعلم هيطلعوا لدور 32 ولا لأ. يا فرعون يا حقود، كنت تشجع في هايتي ومستني يسود الأطلس يخرجوا من نيتك. يا فرعون ما تتعلم، قلت لك هذم أبطال إفريقيا، هذم المركز خامس عالميا، الحمد لله وما شاء الله، ما يخرجوا من بطولتهم المفضلة، هذه كاس العالم بطولتهم، فاهم ولا؟ مبروك لأسود الأطلس الفوز على هايتي والتأهل رسميا للدوري القادم. يا فرعون الليلة ما راح تنعس، الليلة من الحقد متاعك ما راح تنعس، المغرب عقدتهم. مبروك لحبايبنا في المغرب التأهل، والعقبة زاد لحبايبنا في الجزائر. كهو. في مباراة المغرب وهايتي، مين تتوقع عن هذا اللاعب؟ إنه قائد المنتخب المغربي ونجمهم الأول أشرف حكيمي، رسميا يفوز بجائزة رجل المباراة أمام منتخب هايتي. أنتم هل تشوفونه هو الأفضل ولا تشوفون لاعب آخر هو الأفضل في هذه المباراة؟ اكتبوا لي بتعليقات، لا تنسوني من الفولو واللايك والدعم. تحياتي لكم. ما انت اللي عملت لي فيها جامد يا عم هايدي، انت اللي عملت لي فيها جامد، وان انت عمال تسجل لي جونين وتستقبل وتسجل وتخش مع المغرب في الماتش. عاجبك منظرك اهو، مسكك فلقك. قد يا جماعه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا مغاربه، ما شاء الله يا مغاربه. سيء الحظ من سيواجه المغرب. فرقه جامده قوي، بسم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فرقه كويسه جدا بسم الله ما شاء الله. وبشكل رسمي المنتخب المغربي الى دور ال 32 بانتصار كاسح. يعني بجد انا شفت مباراه وان سايد جيم، المغرب كان ممكن يخلص الماتش ده، بس يعني 11-2 ما شاء الله عليهم. قول ما شاء الله. مانيش باش نتكلم على حكيمي، مانيش باش نتكلم على المغرب اللي ترشح، ان شاء الله مبروك على اخواتنا المغاربه. باش نتكلم، باش نقول لكم حاجه واحده اللي خليني نتكلم على المغرب بكل راحتي، اللي انا كيف ننتقدهم ونقول ما عجبونيش في اللعبه، ولا كيما ماتش اليوم في الشوط الاول قلت ما عجبونيش وما فماش دفاع وما فماش وسط، وتنتقدهم وهم متعادلين، واللعبات في التعليقات تضحك، الناس تضحك وتقول لي كلامك صحيح. فمع عباد رابحين وتجي تقول لهم مبروك يسبوا لك امك. تصبحوا على خير. سفيان رحيمي مو محتاج اي شيء في كرة القدم الا شيء واحد، محتاج الفرصة بس. انت اديه فرصته وشوف هو يثبت لك انه هو لاعب كرة قدم محترف او لا. اقسم بالله انه من اكثر اللاعبين العرب اللي يمتلك امكانيات مرعب. هذا الكلام قلته من ايام ما شفناه في العين، مش الحين. الان مع المغرب وفي ظل وجود كل الكتيبة ذي في المغرب ما شاء الله النجوم، سفيان رحيمي أخذ فرصة واحدة اليوم، بس اليوم نزل كبديل، سجل هدف وصنع هدف، أعطاهم الفوز. شكرا رحيمي. ما هي ما كانتش هتنفع غير تنتهي بفوز المغرب، لان المشجع ده لو كان المغرب اتعادل كان هيكون ترول اكتر ما هو كده بردة فعله على هدف هايتي الاجمل في المونديال لحد الان امام المغرب في المباراه، الهدف اللي حرفيا فوق المغرب وياسين بونو، هم يكسبوا في المباراه الاسهل لهم في المجموعه المفروض، فنتيجه 4-2 جت بالفوز والصعود تليق بان المباراه كانت المفروض تخلص بحاجه زي كده يعني للمغرب يعني. السلام. شوف خويا ما تزابي، ما والو، راني جاي نقول لك واحد الجديد ما كاش لي على باله به. اصبر ما تزابي، جيب كالكولاتريس وتبعني. شكرا جزيلا البرازيل. علاش شكرا جزيلا البرازيل؟ البرازيل اليوم فازت على اسكتلندا ب3 أهداف مقابل 0، يعني خلتها ب3 نقاط في المركز الثالث، وعندها ناقص 3 في فارق الاهداف. علاش موان 3؟ باسكو مركولها 3 وباسكو المغرب مركز لها 1، وهي راه ماركيه غير 1، يسمى عندها ناقص 3. اوكي، المنتخب الوطني الجزائري راه في المركز الثالث وغادي يلعب مع لوتريش. نقولوا يا سيدي نخسروا هدف مقابل 0، شحال تولي عندنا 3 نقاط توجور، بصح تولي عندنا ناقص 3، يسمى رانا متساويين في كلش. حنا واسكتلندا عندنا 3 نقاط، عندنا ناقص 3، بصح حنا خير منهم في حاجه، حنا ماركين هدفين ضد الاردن وهما ماركين هدف واحد ضد هايتي، يسمى كاع هادشي غادي يصرى، غادي نفوتوهم في الكلاسمون وغادي حنايا نمروا كاحسن ثالث بيننا وبينهم. يسمى الحمد لله يا ربي اسكتلندا خارج حسابات افضل منتخب اللي يروح للمركز الثالث. صح بس ما يليقش نخسروا مع النمسا باكثر من هدف، نخسروا هدف مقابل 0، نخسروا 2 مقابل 1، نخسروا 3 مقابل 2، ونروحوا مركز ثالث والاز وكاش كاين.
هذه يا خويا اسمها اي حاجه جديده درك، اسمها اي شونجمون جديد نجي نقولها لك انا باينه هذه. مسيو ساسانو بيساسانو بارطاجي صاحبي شي عاش كاش ما كاش، خلي معك ابوني بيان سير. هاد الايامات ما تراطيش وما تزابيش، باسكو اي شونجمون تلقاني انا الاول دايرها لك. سلام. ايدي قاعد حطوا براسكم، لا تستفز المغرب. 4 يا جماعه، 4 يا جماعه. سفيان الرحيمي بعده داخل دقيقة 70 دقيقة 76 سجل هدف واخد دقيقة صراحة هدف بهالطريقة. شوف هالإنسان، هيدا اللاعب من هو رايح أساسي، يا جماعة دمروهم. الريمونتادا تاريخية بكأس العالم من بعد ما كان 2-1 دخلوا أسود الأطلس كالأسود الشوط الثاني يا جماعة، مثل الأسد. شوفوا الأسد، هيدا الأسد الليلة هو كان الأسد حقيقي، هيدا الأسد حقيقي يا جماعة، هيدا الأسد حقيقي. سفيان شو عملت فيهم يا سفيان؟ شو عملت فيهم يا ابن الأسود الأطلس؟ دمرتهم بالثالث وصلت الرابع لحتى يصنع المغرب تاريخ جديد، أول منتخب عربي بكأس العالم إلى الدور القادم. هاتوا